السلام عليكم، معكم دنيا باطمه. بغيت نوضح لكم مجموعة ديال المسائل، انه هاد الايام شي حد سرق ليا الفيسبوك ديالي، دنيا باطمه بلاتينيوم، وبدا كيسب في احباب دنيا وال fans ديالي كاملين. بغيت نقول لهم انه اليوم عاد رجعت الفيسبوك ديالي، يعني ربحت. وبغيت نوضح مسالة اخرى، انه كاينه وحده من تحت الشخصية ديالي في تويتر وكتهضر باسم دنيا باطمه مع فنانة وكتكتب اللي بغات. بغيت نقول انه التويتر ديالي هو باطمه بلاتينيوم 1، هذا هو التويتر ديالي، والفيسبوك ديالي هو دنيا باطمه بلاتينيوم. وكنبغيكم بزاف وما تبقاوش تصدقوا داكشي اللي كيتقال في التويتر، لانه كله كاذب. وانا نزلت تكذيب في مجموعة ديال الجرائد بالقصة ديال الحجاب. انا بغيت ناكد لكم هو انه الفيسبوك ديالي دنيا باطمه بلاتينيوم، والتويتر هو باطمه بلاتينيوم 1. شكرا، ميرسي، وكنشكر كاع les fans ديالي. Bye bye.